Android smartphone. ارجع بس ارجع، بدي اخذها معي بالسيارة، بس ارجع. بدك تروحي معي بالسيارة؟ يلا الله معك، bye. بس ارجع بدي اخذها معي بالسيارة. يا مو انا مضطرين نروح نحن، ما نتاخر ان شاء الله. ماشي، اجيت هاي عندي موعد والله. معلش اشرب بركي. انت هون؟ ايه اهلا وسهلا، ميت السلامة، ميت. يلا بس ارجع بدي اخذ نور بالسيارة انا. مع بعض. ها؟ تروحي معي بالسيارة؟ الضحك. لك اسمعي، هاتيها هلا وحطها بالسيارة، بترك لها شغالة. ازاي؟ ها؟ خليها يلا يلا قولوا هلا امي بتتسلى مع حماتي اللي هي حياتي. امي كيفت امي على هذا الزيتون، هذا العطون نحن بنقول له. هذا شغل ايد ام مرت عمي عملته، شغل سوريا جابته معها. حماتي رح تنبسط عليه، تذكرت والله. ايه والمكدوس كله هذا شغل حماتي اللي هي حياتي. ما حسنتي؟ امبارح اخذ الابره وهي بالطيارة كيبستها طخ طششتها. عم تضحك على شيء.